شاركت الإعلامية ومقدمة البرامج كارلا حداد متابعينا أحدث صور نشرتها على صفحتها الرسمية عبر انستغرام بعد حوالي أسبوع على زواجها. وظهرت كارلا حداد بكامل سعادتها بهالصور اللي ظهرت فيها وهي قاعدة أمام مسبح ولابسة فيها فستان مفتوح. وكانت كارلا حداد قد فاجأت الجميع لما أعلنت انفصالها مؤخرا عن الممثل توني أبو جودة، لا تعلن بعد ذلك زواجها من السيد وائل قصيص. وبأول تصريح تلفزيوني بعد الطلاق قالت للزميلة ندى عقيقي إنه كل أمور الحياة تنطوي على السلبيات والإيجابيات وعلى الجوانب السهلة والصعبة. وأضافت إنه بيبقى على الإنسان إنه يختار طريقة التعامل مع المواقف. ولفتت كارلا حداد إلى أنها لم تشعر باختلاف كبير بحياتها بعد الطلاق، لأنه وقف إلى جانبها وإلى جانب بنتهم، واعتبرت أنه من المهم أن يتم أخذ قرار مثل الطلاق بوعي ونضج واحترام من أجل تحويل ما هو سيء إلى جيد، ومن خلال التصرف بنضج ورقي ومع احترام الشخص الآخر. وتابعت قائلة إنما بتحب التحدث عن حياتها الخاصة عبر الإعلام. دايما موجود وشو ما نعوز بيكون هو موجود حدنا. ومن الواضح انه هالفترة عم تكون فترة زواج على اغلب الشخصيات الفنية. فبعد زواج الاعلامية كارلا حداد اعلنت مؤخرا الفنانة هبة طوجي زواجها من الموسيقي اللبناني العالمي ابراهيم معلوف. وقد انتشر بين الجمهور الصور الاولى من حفل الزفاف لأقيم بالعاصمة الفرنسية باريس. وظهر الثنائي بالصور بلقطات عفوية رومانسية مع إطلالتها البسيطة اللي تميزت بفستان أبيض بسيط وزوجها ارتدى بدلة من اللون الكحلي. أما الفنانة إليسا فكانت من أوائل المهنئين إلون، إذ غردت عبر تويتر بالقول: مبروك أيتها الجميلة، أنا سعيدة جدا لرؤية الأخبار السارة عنك في عام 2020. أتمنى لك عمرا من السعادة والحب وكل التوفيق بحياتك الجديدة مع إبراهيم.